السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا البث المباشر لدرس la trigonométrie, la deuxième partie pour les troncs communs scientifiques. إذن على بركة الله سنبدأ في هذا البث بالمعادلة كوسينوس إكس تساوي سي بالنسبة لسينوس إكس تساوي سي. لقد قمت ببث مباشر قبل قليل، يمكنكم الرجوع إلى شرحها سواء على اليوتيوب أو في الفيسبوك. سأحملها فيما بعد على اليوتيوب، وهي موجودة على صفحتي في الفيسبوك بالنسبة للمعادلة سينوس إكس تساوي سي. إذن بالنسبة لكوسينوس إكس تساوي سي، لحل هذه المعادلة بمعنى يجب أن نبحث عن سي. Donc on va chercher, on va chercher x pour que cosinus x تساوي c. غادي نقلبوا على ال x باش تحقق لنا كوسينوس x تساوي c. كلنا نعرفوا بأن كوسينوس x، ندير هنا قاعدة كوسينوس x محصورة بين واحد وناقص واحد. هذه قاعدة سنعقلوا عليها مزيان، نحتاجها. علاش؟ لأن بالنسبة لأي زاوية موجودة في الدائرة المثلثية، هذه الدائرة المثلثية هي كل دائرة شعاعها واحد، كل دائرة شعاعها واحد تسمى دائرة مثلثية، بحيث كناخذ عليها واحد الاتجاه الموجب. هذا الاتجاه الموجب هو اتجاه عكس عقارب الساعة. عكس عقارب الساعة هو الاتجاه الموجب. إلا حسبنا من هذه الجهة كنحسبوا في الاتجاه الموجب، رجعنا من هنا كنقولوا الاتجاه السالب. إن هذه الدائرة المثلثية الشعاع ديالها واحد، هذا معلم، هنا واحد، هنا واحد، هنا أيضا كاين واحد، هنا كاين موانزة. إذن الشعاع ديال الدائرة هو واحد. إذن أي نقطة أو أي زاوية خديناها في الدائرة ملي كنديرو الإسقاط على محور الأفاصيل، لأن الكوسينوس كنديرو الإسقاط على محور الأفاصيل. ملي كنديرو الإسقاط على محور الأفاصيل كيجي لنا أي زاوية الإسقاط ديالها كتجي هنا في هذا المجال هذا من ناقص واحد حتى لواحد، من ناقص واحد حتى لواحد. لذلك كنقولو بأن الكوسينوس إكس محصورة بين ناقص واحد وواحد. الآن بالنسبة لهاد السي عندنا مجموعة ديال الاختيارات كما كاين في السينوس حتى في الكوسينوس. غادي نبداو بالاختيار الأول، si c'est supérieur à 1 ou bien c'est inférieur strictement à moins 1، بمعنى أن سي كيتواجد هنا على برا ou bien كاين هنا. دونك إلا كان سي هنا ما كاينش شي زاوية، لاحظوا معايا في الدائرة المثلثية ما كاينش شي زاوية، الكوسينوس ديالها كيجي هنا، الإسقاط ديالها كيجي هنا، لأن ديجا قلنا بأن كوسينوس إكس محصور بين واحد وناقص واحد. دونك في هذه الحالة نفس الطريقة ديال السينوس نقولوا بأن المعادلة لا تقبل حل. دونك l'équation cosinus x est égal à c n'admet aucune solution dans R. ونقدروا نكتبوا هنا S تساوي مجموعة فارغة. دونك ناخذ على هذه إذا كان سي كبير من واحد وإذا كان سي صغير من ناقص واحد المعادلة ما كتقبلش حل. فمثلا إلا خدينا سي كيساوي اثنان، واش كاين شي زاوية الكوسينوس ديالها كيساوي اثنان؟ ما كاينش شي زاوية الكوسينوس ديالها كيساوي اثنان. لذلك غادي نقولوا بأن هذه المعادلة كوسينوس إكس كتساوي سي لا تقبل حلا. غادي نمشيو للحالة الثانية. الحالة الثانية دو سي C est égal à 1. alors إلا خدينا السي كتساوي واحد بمعنى السي راه هنايا، حنا كنقولو باش ما نغلطوش. بالنسبة للكوسينوس كتواجه على محور الأفاصيل se trouve sur l'axe des abscisses et sinus se trouve sur l'axe des ordonnées على محور الأراتب. alors C est égal à 1 c'est-à-dire C se trouve ici sur l'axe des abscisses. alors شنو هي الزاوية اللي الكوسينوس ديالها كيجي هنايا في هاد البلاصة هادي؟ هي هاد الزاوية اللي كاينة اللي هي زيرو، لأن كاين زيرو هنا، كاين بي سيغ دو، كاين بي، لو ولينا من هنا كاين زيرو، كاين موان بي سيغ دو وكاين موان بي و بي راه في نفس المكان هنايا. إذن كوسينوس زيرو كيساوي واحد، كنعرفوها قبل عندنا في واحد الجدول كنقولو بأن كوسينوس زيرو إيت إيكالا أن، كوسينوس زيرو إيت إيكالا أن. مزيان. ألور لقينا واحد الزاوية بعدا اللي هي الكوسينوس ديالها كيساوي واحد، بمعنى لقينا واحد الحل لهاد المعادلة هادي كوسينوس إكس كيساوي واحد. واش كاين غير هاد الحل؟ واش كاين غير زيرو؟ اسكو زيرو اي لو سول et la seule solution de l'équation cosinus x est égal à 1. Alors l'équation نكتبها هنا. alors l'ensemble نكتبو هكا l'ensemble des solutions de l'équation
cosinus x est égal à 1 et s est égal. كنقلبوا على هاد المعادله هادي، نقلبوا على السوليسيون ديال هاد المعادله. قلنا بالنسبه للدائره المثلثيه كنلاحظوا بان كوسينوس زيرو ايتيغال ا، وكنعرفوا هادي كوسينوس زيرو ايتيغال ا. مزيان. الوغ واش اسكو زيرو اي لو سول اي لا سول سوليسيون دو سيت ايكواسيون؟ الا زدنا، لاحظوا معايا، الا زدنا زيرو انتقلنا ب 2 بي. الا زدنا 2 بي، 2 بي قلنا هي ان تور، نكتبها هنا عاوتاني، كل دوره هي 2 بي، سيتادير 2 بي ايتيغال ان تور. الوغ الا زدنا ب 2 بي بمعنى غادي نزيدو بدوره، غادي نطرقو منها وغادي نمشيو بلوس 2 بي، دونك غادي نضربو دوره هكا، غادي نرجعو حتى لزيرو كنريضو. اذا كوسينيس ديال زيرو بلوس 2 بي راه هي واحد، نفس الكوسينيس عندهم. الا زدنا لها 4 بي بمعنى شحال كتساوي 4 بي؟ شحال فيها من دوره 4 بي؟ 4 بي غادي يكون فيها جوج دورات لان كل 2 بي فيها دوره. الا زدنا 4 بي غادي نرجعو في نفس المكان. الا نقصنا 2 بي، الا نقصنا 2 بي معناها غادي نمشيو في لو سونس نيجاتيف، ناقص 2 بي، غادي نوليو هكا ناقص 2 بي ناقص 4 بي موان 6 بي موان 8 بي اكسيتيرا. دونك غادي نرجعو ديما لزيرو. كاع حد الزوايا الكوسينس ديالهم راه كيساوي واحد، بمعنى غادي نكتب هنايا زيرو بلس 2 كابي، ياك 6 بي 4 بي. ان كاين اعداد زوجيه، والاعداد الزوجيه شنو هو الرمز ديالهم؟ هو 2 كا. دونك نديرو 2 كا ونضربوها في بي. الوغ زيرو بلس 2 كا بي شنو هي؟ كنحيدو ديك الزيرو، غادي نكتبو هنا غير 2 كا بي، لان عندنا هنا زيرو بلس 2 كا بي. وغادي ندير هنا كا ابارتيان ا زد. علاش زد؟ لانه عدد نسبي، يعني ناقص واحد ناقص جوج ناقص ثلاثة ناقص ربعة، عاوتاني واحد جوج ثلاثة أربعة اكسيتيرا. Alors, l'ensemble des solutions de cette équation est 2kp avec k appartient à z. مزيان، ها كملنا مع هادي. دابا شنو باقي لنا؟ درنا واحد، درنا الا كان سي كبير من واحد بمعنى كاين هنا، درنا السي الا كاين هنا. شنو باقي لنا؟ باقي لنا دابا السي الا كان يساوي ناقص واحد، نديروها هنا. لو تخوازيام كا si c est égal à moins 1. alors فكروا معايا شنو هما الحلول. alors شوفوا في الدائره المثلثيه وفكروا شنو هما الحلول. alors l'ensemble نتوما فكروا شنو هما الحلول. الا جانا السي كيساوي ناقص واحد، حنا كنقلبوا على هاد المعادله هادي كوسينيس اكس كتساوي ناقص واحد، هاد المعادله. دونك ناقص واحد كاين هنا، كنا كنخدموا دابا غير في محور الافاصيل. ملي كنخدموا في الكوسينيس كنخدموا في محور الافاصيل، ملي كنخدموا في السينوس كنخدموا على محور الاناتيب. الو نرجعوا لهادي. كاينه السي هنايا يعني ناقص واحد. شنو هي الزاويه اللي الكوسينيس ديالها كيساوي ناقص واحد؟ كتعرفوها كاملين، كاينه في داك الجدول اللي عندكم اللي هي بي. ان كوسينيس بي كتساوي ناقص واحد. مزيان، هنا لقينا وحده اللي هي كوسينيس بي. الوغ نديرو هنا اس تساوي غنديرو بي. واش غير بي؟ واش كاين زاويه وحده اللي هي بي؟ اسكو بي اي لا سول سوليسيون دو سيت ايكواسيون؟ الوغ الا جينا نشوفو غادي نلقاو بليزيوغ سوليسيون، ما كايناش غير بي. الا زدنا لها دو كا بي، الا زدنا هاد بي زدنا لها دو كا بي بمعنى تحركنا بدائره هكذا دو كا بي، غادي نرجعو في نفس المكان. زدنا تحركنا غادي نرجعو في نفس المكان. الوغ هنا ما كاينش اون سول سوليسيون، كاين بليزيوغ سوليسيون. وإلا نقصنا دو بي، ملي كنقصو دو بي كنرجعو في لوطخ سونس، سونس نيجاتيف. موان دو بي موان 4 بي موان 6 بي اكسيتيرا. دونك إلا زدنا لها دو كا بي، لاحظوا معايا كاع هادي، شوفوا هاد بي زائد دو كا بي فين غادي يجي؟ كامل غادي يجيونا هاد النقط كاملين. اللي كنتحركوا بي وكنتحركوا بعدد لي تور، لو نومبر دو تور، ديما غادي نرجعوا في هاد المكان. اذا الكوسينيس ديال هاد الزوايا كاملين راه هو ناقص واحد، بمعنى هاد المعادله هادي ما عندهاش غير حل واحد، عندها بي وعندها بي بلس دو كا بي، يعني عندها بليزيور سوليسيون، اون انفينيتي دو سوليسيون، ما نهايه من الحلول. غير شنو هو كا غادي نديرو كا ينتمي الى من اي كا ينتمي الى زد. علاش؟ لان كنقولوا دو كا بي، كنقولوا دو بي 3 بي 4 بي 6 بي. دونك كنضربوا جوج في واحد العدد زوجيه اللي هما 4 6 8 موان 4 موان 6 موان 8 موان 10. دونك هادو شنو هما دو كا، بحيث كاين تمييز، لان مره كيكونوا عدد سالبه مره عدد موجبه حسب الاتجاه اللي انا غاديين فيه. مزيان، نمشيو لو كاتريام كا. هادو ساهلين. لو بروميي كا، الا كان السي كبير من واحد مثلا جوج ثلاثة، عطاونا كوسينيس اكس كيساوي ثلاثة، كوسينيس اكس كيساوي ناقص خمسة، ولا نقولو نادمي اوكين سوليسيون، مجموعة فارغة سهلة. الا كان دابا السي كيساوي واحد، الا كان السي كيساوي واحد حتى هي سهلة، نحفظوها هكا. السي كيساوي واحد بمعنى راه كاين هنايا. دونك شنو هما الاعداد اللي عطينا كوسينيس ديالهم واحد؟ هو زيرو. وكنديرو بلس دو كابي، زيرو بلس دو كابي هي دو كابي. مزيان.
الا كان سي كيساوي ناقص واحد بمعنى بغينا نحلو هاد المعادله كوسينيس اكس كيساوي ناقص واحد هي بي بلس دو كابي نقدروا نحفظوها. ولا كنجيو هنا كنشوفو في الدائره المثلثيه بان ناقص واحد كاينه هنا وكوسينيس بي هي ناقص واحد وكنديرو بي زائد دو كابي. مزيان هادو نقدروا نحفظوهم. ولكن بالنسبه للحاله الرابعه هي اللي مهمه هنا. شنو الحاله اللي باقي لنا؟ قلنا سي يساوي واحد درناها، سي يساوي ناقص واحد درناها، الا كان سي هنا الا كان سي هنا درنا شنو باقي لنا؟ باقي لنا السي الا كان في هذا المجال هذا، الا كان محصور بين ناقص واحد وواحد. دونك سي سي كومبري اونتر موان 1 اي 1. الوغ دوك شنو غادي نديرو حنايا في هاد الحاله هادي؟ غادي ناخدو واحد السي مثلا، افترضوا مثلا السي راه هنا، هذا هو السي راه محصور بين ناقص واحد وواحد. مزيان. الوغ واش كاين شي زاويه كوسينيس ديالها كتساوي سي؟ دونك كنديرو نحددو شي زاويه من الدائره المثلثيه بلو سيركل تريغونوميتريك. اسكيل اكزيست ان ريال الفا ou bien un angle alpha tel que cosinus alpha est égal à c. bien sûr. دونك غنديرو هنا واحد الاسقاط هنا غناخدو هكا بشكل عمودي. دونك لاحظوا معايا ما كاينش وحده، كاين بليزيور. دونك كاينه هادي، لاحظوا معايا هادي الكوسينيس ديالها كتجي هنا، وكاينه حتى هادي اللي لتحت. لاحظوا معايا كاين هاد الزاويه هادي وكاين هاد الزاويه. افترضوا مثلا هادي الفا. دونك il existe بعدا كاينه il existe alpha appartient à R tel que cosinus alpha est égal à C. مزيان لقينا واحد الزاويه الفا. الوغ دابا نفس السؤال اللي طرحناه قبيلات، اسكو الفا اي لو سول اي لا سول بلوتو اي لا سول سوليسيون دو ليكواسيون؟ واش الفا غير هي الحل الوحيد ديال المعادله؟ بيان سور غادي تقولوا لي بلس دو كابي. علاش؟ لان كما قلنا في زيرو حنا نقولوا الا زدنا بدو كابي، هذا معايا غادي نرجعوا هنا، رجعنا بموان دو كابي غادي موان دو بي غادي نرجعوا هنا اكسيتيرا. دونك كاين الفا بلس دو كابي، ما كاينش غير الفا. الوغ واش كاينه غير هادي عاوتاني وكاينه هادي؟ نهضركم شنو هاد القيمه هنا، شنو غادي تكون هاد الزاويه؟ الا كانت هاد الزاويه لاحظوا معايا غادي نرسمها هنا، غادي نرسم هاد الزاويه هنا. دونك لاحظوا معايا هنا هاد الزاويه هي الفا. من عبرنا في من درنا القياس في الاتجاه الموجب دون لو سونس بوزيتيف لقينا الفا. الوغ نجيو لهادي، هادي شنو غادي تساوي؟ هادي هي نفسها غادي نديرو المقابله ديالها. دونك غادي نوليو في لو سونس نيجاتيف. دونك غادي تولي لنا هنا موا الفا. دونك هنا غادي تولي موا الفا. الا كانت هادي الفا في لو سونس بوزيتيف، هادي في لو سونس نيجاتيف، غادي تكون موا الفا. دونك لقينا جوج ديال الحلول بعدا باينين في الدائره المثلثيه، كاين الفا وكاين موا الفا. الوغ غادي نديرو الفا بلس دو كابي و موا الفا بلس دو كابي ونكونو حلينا هاد المعادله. دونك قلنا إليكس اول حاجه قلنا باش نحلو هاد المعادله هادي خصنا نقلبوا على واحد الالفا بحيث كوسينس الفا كتساوي سي. كي نلقاوها غادي نكتبوا الوغ لي سوليسيون دو ليكواسيون. هنا كنخدموا في ار، كنخدموا في لي سوليسيون في ار، في التالي غادي نزيدها هنا. ها هي لي سوليسيون دون، مازال غادي نشوفوا لي سوليسيون في المجال كما درنا في السينوس، غنشوفوا لي سوليسيون في المجال. alors les solutions de l'équation cosinus x est égal à c et غادي نديرو واحد الاس وغادي نكتبو لي سوليسيون. شنو هما لي سوليسيون؟ قلنا كاينه الفا بعدا هي لان كوسينس الفا est égal à c et cosinus moins alpha est égal à c. alors on écrit ici alpha plus 2 kp. toujours كنزيدو هاد 2 kp فيرغول عاوتاني ناخدو موان alpha plus 2 kp avec k appartient bien sûr à z. alors دابا نرجع نشرح هاد الحاله الرابعه لان هي اللي فيها شويه الخدمه. قلنا الا عطاونا واحد السي محصور بين ناقص واحد وواحد، مثلا عطاونا واحد على جوج، ناقص واحد على جوج، جذر جوج على جوج، كاع هادو اعداد محصوره بين ناقص واحد وواحد. الوغ خصنا نقلبو حنا على واحد الزاويه الفا اللي الكوسينس ديالها الكوسينس الفا كتعطينا ديك السي. الوغ كي نلقاوها كنجيو مباشره كنكتبو الفا بلس دو كابي وكنكتبو موا الفا بلس دو كابي. في السينوس شنو كنديرو؟ في السينوس كنديرو الفا بلس دو كابي وكنديرو بي موا الفا بلس دو كابي. عاود في السينوس كنديرو الفا بلس دو كابي وكنديرو بي موا الفا بلس دو كابي. مزيان. دونك هنا نكونو درنا القاعده وشرحنا القاعده كيفاش نديرو نخدمو ولا نحلو هذه المعادله كوسينس اكس كيساوي سي. مزيان. الان غادي نمروا بعض الامثله لان الامثله باش تفهموا اكثر
نديرو واحد المثال ونشوفوا كيفاش نديرو نخدموا هاد النوع ديال المعادلات. الوغ غادي ندير هاد المثال هذا اكزومبل. Exemple, résolvons dans R l'équation cosinus x كتساوي جذر 3 على 2. نخدموا هاد المعادلة هادي، بغينا نحلو هاد المعادلة كوسينيس x كتساوي لنا لا راسين 3 سور 2. أول حاجة قلنا شنو نديرو، خصنا نقلبو على واحد الألفا بحيث كوسينيس ألفا كتساوي راسين 3 سور 2. ألوغ غادي نجي نكتب هنا on sait que cosinus est égal à racine 3 sur 2. quel angle alpha tel que cosinus alpha est égal à racine 3 sur 2. شنو هي الزاويه اللي كوسينيس ديالها كتساوي راسين 3 sur 2؟ كتعرفوها كاينه في واحد الجدول اللي هي p sur 6. on sait que cosinus p sur 6 est égal à racine 3 sur 2. alors لقينا هاد الالفا اللي درنا هنا في التمرين ديالنا في الشرح، لقينا هاد الالفا هادي كوسينس الفا كتساوي 6. الوغ منين كنلقاو الفا شنو كنديرو؟ كنديرو الفا بلس دو كابي وكنديرو موان الفا. دونك الفا موان الفا بلس دو كابي ديما كنزيدوها، دونك الفا وموان الفا. الوغ شنو غادي ندير هنا؟ غادي نجي نكتب هنا دونك l'ensemble des solutions de l'équation cosinus x est égal à racine 2 plutôt racine 3 sur 2 et غادي ندير s كتساوي. دوك غندير قلنا الفا وكندير موان الفا. بالنسبه للالفا هي بي سور 6 وكندير بلس دو كابي فيرغول بوان موان بي سور 6 وكندير هنا بلس دو كابي وكندير كا ابارتيان ا زد ونكونوا حلينا المعادله في ار. دونك شنو كيفاش كنديروا؟ كنبديو اول حاجه كنقلبوا على واحد الزاويه اللي الكوسينيس ديالها كتساوي لنا راسين 3 سور 2. اون فوا نلقاو هاد الزاويه كنجيو كنديروا ديك الزاويه كنحطوها هنا وكنديروا هنايا موان الفا، كنديروا الفا وكنديروا موان الفا. هذا ليكزومبل ا. غناخذوا اكزومبل اخر، اكزومبل 2. résolvons نبداو اولا لينا نديرو دو كيستيون. résolvons dans R l'équation cosinus x est égal à moins 1 sur 2 par exemple. cosinus x est égal à moins 1 sur 2. alors كيفاش نديرو نخدمو هاد المعادله هادي؟ خصنا نقلبو دابا على شي زاويه الكوسينيس ديالها كيساوي موان 1 سور 2. الوغ بالنسبه لهاد موان 1 سور 2 ما كايناش عندنا في الجدول، كاين عندنا في الجدول غير 1 سور 2. كنعرفو بان كاين واحد الزاويه الكوسينيس ديالها كيساوي 1 سور 2 وخا نستعملوها اون سي كو كوسينيس وكندير هنا 1 سور 2. شنو هي الزاويه اللي الكوسينيس ديالها كيساوي 1 سور 2؟ هي بي سور 3. on sait que cosinus p sur 3 est égal à 1 sur 2. مزيان. حنا ولكن كنقلبوا على موان 1 sur 2، ما كنقلبوش على 1 sur 2. 1 sur 2 كنعرفوها ولكن نقدروا نستعملوها. شنو نديروا باش نوصلوا لموان 1 sur 2؟ شنو هي الطريقه؟ نضرب في الموان هنا ونضرب في الموان هنا. دو كوسينيس نديروا واحد الموان هنا ونديروا بي سور 3 وغادي نديروا ايت ايغال ا موان 1 sur 2. ها وصلنا لهادي مزيان، درنا واحد الموان. ولكن هاد الموان ما خصهاش تبقى هنا لان ما كايناش الموان. لاحظوا معايا كاين كوسينيس اكس، هنا كاين موان كوسينيس بي سور 3. هاد الموان ما خصهاش تبقى هنا. الوغ دابا غادي نرجعوا لدوك القواعد اللي عندنا، نرجعوا للقواعد اللي عندنا في لابارتي 1. كاين عندنا واحد القاعده كتقول، نكتبها هنا اي اون سي كو نديرها اونتر بارونتيز. شكون هي الزاويه اللي كتعطينا موان كوسينيس اكس؟ الزاويه اللي كتعطينا موان كوسينيس اكس درتوها في لا بارتي 1 ديال لا تريغونوميتريك، هي بي موان اكس ولا بي بلس اكس. اما نديرو بي موان اكس ولا نديرو بي بلس اكس. حنا نديرو بي موان اكس هكا، بي موان اكس
كوسينيس بي موان اكس ايتيكال ا موان كوسينيس اكس. الوغ نطبق على هادي قلنا كوسينيس بي موان اكس ايتيكال ا موان كوسينيس اكس. وحنا باش انا كنفضل انكم تستعملوا الدائره باش تخرجوا هاد العلاقات المثلثيه لي غولاسيون تريغونومتريك لي غولاسيون اونتر لي ليني تريغونومتريك. الا خدينا مثلا هنا اكس هو هذا اكس، دونك الكوسينيس اكس غادي يجي هنا، موان كوسينيس غادي يجي هنايا، هذا كوسينيس اكس وهنا موان كوسينيس اكس. بالنسبه لهادي كاين جوج، كاين هادي وكاين هادي، دونك كاين هنايا بي موان اكس وكاين هنا بي بلس اكس. كاين جوج ديال الزوايا كيعطيونا ناقص كوسينيس اكس. حنا نختارو يا اما نختارو هادي يا اما نختارو هادي، داكوغ. الوغ هنا انا اختاريت هادي بي موان اكس. الوغ نطبقها على هادي باغ سويت. الوغ هنا هاد الناقص هي ناقص كوسينيس اكس، هادي هي ناقص كوسينيس اكس. الوغ شنو غادي نكتب؟ الوغ كوسينيس بي موان بالنسبه لاكس هي بي سور 3 موان بي سور 3 ايتيكال. واخا نكتبوها هكا شحال كتساوي هادي كوسينيس بي موان بي سور 3 ايتيكال موان كوسينيس بي سور 3. طبقت هاد القاعده كيما راه طبقتها حرفيا، هذا معايا طبقت هاد القاعده حرفيا هنا بي موان بي سور 3 هي بي موان اكس وندير هنا اكس. مزيان. وهادي شحال كتساوي هنا؟ لاحظوا معايا كتساوي لنا بشحال؟ موان 1 سور 2. اذا كوسينيس بي موان بي سور 3 اللي هي نحسبوها، واخا نخليوها هكا ما نكتروش، دو نحسبو هادي الا وحدنا المقام عطاتنا كوسينيس 2 بي سور 3 ايتيكال موان 1 سور 2. مزيان. دونك حنا طبقنا هاد القاعده وصلنا لهادي كوسينيس بي موان بي سور 3 ايتيكال موان كوس. هاديك ديجا كانت عندنا هنايا هي موان 1 سور 2 درناها هنا. الوغ هادي حسبناها وحدنا المقام. كي وحدنا المقام لقينا هاد الكتابه هادي 2 بي سور 3 ايتيكال موان 1 سور 2. مزيان. الوغ هنا شنو غادي ندير؟ غادي نرجع دابا لهادي، غادي نرجع لهادي، يعني نأطرهم انا بجوج بيهم هكذا ونأطر هادي. الوغ شنو قلنا بغينا نحلو هاد المعادله. On veut résoudre l'équation cosinus x est égal à moins 1 sur 2. Alors, on a trouvé un angle de p sur 3 tel que cosinus de p sur 3 est égal à moins 1 sur 2. نفسه. Donc لقينا ديك الالفا اللي كاينه في القاعده، لقينا هاد الالفا كوسينس الفا est égal à c. دونك شنو خصني ندير هنا؟ الفا موان الفا. دونك حنا كنقلبوا على هادي ديال المعادله اللي بغينا نحلو، خصنا نقلبوا على واحد الفا تحقق لنا هادي نفس سي. دونك هادشي اللي لقينا هنا moins 1 sur 2 هي c moins 1 sur 2. Par suite, l'ensemble des solutions de l'équation cosinus x est égal à moins 1 sur 2 et donc les solutions شنو هما s est égal. الوغ شنو غادي ندير الفا بلس دو كابي. شنو هي الفا؟ هي هادي 2 بي سور 3. دونك قلبت على انا لقيت ديك الالفا خصني نقلب على واحد الزاويه كوسينس ديالها كيساوي ناقص 1 على 2. درت هاد العمليات وصلت ل 2 بي سور 3 وغادي ندير هنا بلس 2 كا بي والثانيه هي موان الفا يعني موان 2 بي سور 3 بلس 2 كا بي. كا ابارتيان ا زد بيان سور. كتلاحظوا باننا هنا استعملنا دوك القواعد ديال لابارتي ا ديال لا تريغونومتري، لابارتي ا ديال لا تريغونومتري. دوك ضروريين هنا في هاد لان جزئين مرتبطين ما يمكنناش نفصلوهم على بعضياتهم. مزيان. ها نقدروا نزيدوا هنا. شوفوا هنا خدمنا في ار les solutions dans R, donc on peut ajouter ici R et ici on peut ajouter R pour que cet ensemble signifie que c'est l'ensemble des solutions dans R, l'ensemble des solutions dans R. نمشيو لا دوزيام كيستيون. هنا قالوا لنا ريزولفر دون ار. ديدوير مثلا قالوا لنا ديدوير ولا نقولوا هنايا ريزولفون دون. عطاونا واحد المجال مثلا عطاونا 0 2 بي ليكواسيون كوسينيس اكس ايكال موان 1 سور 2. ما عطاوناش دابا عطاونا ار خدمنا بطريقه عاديه اللي شرحناها في الدرس. دابا عطاونا المجال دو بي. غادي نولي نشرح كيما درت في السينوس. ملي كنلقاو هاد لي سوليسيون في ار ما معنى لي سوليسيون في ار؟ دونك ملي كنلقى لي سوليسيون في ار
سيتادير بالنسبة لإر كيكون على شكل مستقيم، كاين زيرو، كاين بي، كاين دو بي، كاين تخوا بي، كاين كاتر بي، كاين موان بي، موان دو بي، موان تخوا بي، اكسيتيرا. دونك كاين زيرو، واحد، جوج، تلاتة، ربعة، زيرو ناقص واحد، اكسيتيرا. وكنحطو هنا بي 3.14، جوج بي 6 هكذا، اكسيتيرا. الوغ نجيو لهاد الأمثلة. بالنسبة ل 2 بي سور 3، 2 بي سور 3 غالبا كتجي هنا مثلا، ها هي. موان 2 بي سور 3 كتجي هنا. الوغ هادي إلا زدت لها 2 بي سور 3 زدت لها 2 كابي، زدت لها 2 كابي، دونك غادي تجي هنايا. إلا زدت لها 2 كابي كتجي هنا. إلا نقصت منها 2 كابي غادي تجي هنايا. نقص منها 2 كابي كتجي هنايا، تجي هنايا. عاوتاني هادي لا سوليسيون هادي إلا زدت لها 2 كابي غادي تجي هادي عفوا، غادي تجي هنا، غادي تجي هنا. دونك غادي يكونوا مجموعة ديال الحلول. لاحظوا معايا هنا مجموعة ديال الحلول، هادو هما الحلول اللي كاينين في R. لأن كاين ما لا نهاية من الحلول، لأن قلنا 2 بي سور 3 بلس 2 كابي، و موان 2 بي سور 3 بلس 2 كابي. كاين ما لا نهاية. كل ما عوضنا بشي قيمة، عوضناها بواحد غادي نزيدو 2 بي، عوضناها بزوج غادي نزيدو 4 بي، عوضناها بثلاثة غادي نزيدو 6 بي. يعني كاين ما لا نهاية من الحلول، هما هادو. الوغ حنا ملي كنقلبو دابا كنقلبو في السؤال جوج على لي سوليسيون دون 0 2 بي. 0 2 بي هو هذا. كنقلبو على هاد لي سوليسيون اللي كاين جوج ديال لي سوليسيون كيبانو هنا، غادي نقلبو عليهم بلي كالكول دون ميثود فاسون لوجيك باش نلقاوهم. دونك كنقلبو على جوج شنو هما القيم ديالهم. حنا كنعرفو في ار كاين مجموعه بزاف، الا جينا نمثلهم راه بزاف، ولكن بينا بالضبط في 0 2 بي. الوغ كي غادي نديرو؟ اول حاجه غادي نكتب هنا اون سي كو. بالنسبه خصنا اول حاجه نحلو المعادله في ار، وحنا ديجا حلينا المعادله في ار، لقينا الحلول في ار. اون سي كو اس ار est égal 2p sur 3 plus 2kp moins 2p sur 3 plus 2kp avec k appartient à z. دونك الوغ خصنا شنو نديرو؟ خصنا نشدو هاد جوج ديال الحلول، نحاولو نأطروهم في 0 2 بي. نحاولو نأطرو هادي في 0 2 بي ونديرو هادي نتامين 0 2 بي باش نديرو التأطير ديال ك. الوغ غادي ندير واحد الورقة جديدة باش نحتفظ بها. الوغ ناخدو هاد الحل هذا، نجي نكتب هنا الوغ نجي نكتب في هاد، نجي لهاد الحل هذا اللي عندي هنا. ناخد هاد الحل هذا عفوا هنا. الوغ نجي لهاد الحل، نبدي بالحل الاول هذا وغادي نكتب هنايا، غادي نكتب هنا 2p sur 3 plus 2kp compris entre 0 2p. هنا ندير او ايكال، علاش؟ لان عندي هنايا لانترفال فيرمي، وهنا غادي ندير ستريكت لان عندي لانترفال فيرمي اوفير. غادي نمشيو للاخرى، نقسم هكا. غادي نمشي ناخد الثانيه moins 2p sur 3 plus 2kp compris entre 0 et 2p. دونك غادي نحاول خديت هادو لي سوليسيون اللي كاينين في ار ودرت لهم التأطير في هاد المجال اللي عطاونا 0 2p 0 2p. الوغ دابا شنو خصني ندير؟ خصني نكمل هنا. الوغ دابا خصني نخرج كا، خصني نقلب على واحد الكا، خصني نجي هنا وخصني نلقى هاد الكا هذا، نلقاه محصور بين جوج ديال القيم. خصني نقلب على كا، خصني ننطلق من هادي ونقلب على كا. من نلقى كا نولي نعوضو هنا باش نكون لقيت لي سوليسيون دون لانترفال 0 بي. الوغ شنو غندير هنا؟ خصني نحيد هاد بي. دونك خصني نقسم على بي، نقسم على بي، نقسم على بي، نقسم على بي، بمعنى خصني نحيد بي. الوغ نحيدها مباشرة. غادي نكتب هنا 0 ونكتب هكا او ايكال 2 sur 3 plus 2k inférieur à 2. كنحيد كاع بي، فيما كانت بي كنحيدها ماشي مشكل. نفس الطريقة هنا غادي ندير 0 moins 2 sur 3 plus 2k 2. واخا نخدم في هادي ومن بعد نرجع لهادي. الوغ دابا كنقلب على هاد كا، خصني نخلي غير كا بوحدها. شنو ندير؟ خصني نحيد هاد 2 sur 3، خصني نتخلص من هاد 2 sur 3. الوغ جو في اجوتي moins 2 sur 3، نزيد من هنا moins 2 sur 3 نزيدها على 0 وغادي نزيدها من هنا دونك plus 2 sur 3 plus 2k 2 moins 2 sur 3. زدت منها moins 2 sur 3، زدت moins 2 sur 3 moins 2 sur 3 كاع زدتهم. الوغ غادي نختزلها، غادي تبقى لي moins 2 sur 3، تبقى لي هنا 2k، تبقى لي هنايا نحسب هادي 4 على 3، 3 fois 2 est égal à 6، 6 moins 2 est égal à 4.
الوغ قربت باش نوصل للكا. شنو خصني ندير دابا؟ نخلي هاد دو هنا. دونك شنو خصني نضرب دو، خصني نضربها في جوج على في واحد على جوج. دونك هنا 4 على 3 فوا 1 سور 2 باش نقدر نختزل هاد الزوج مع هاد الزوج. الوغ ندير هنا موان 2 سور 3 فوا 1 سور 2. دونك خصني باش نختزل خصني نضرب في 1 سور 2 1 سور 2 1 سور 2 كاع نضربهم في 1 سور 2 اختزل. غيتبقى لي هنا غيتبقى لي هنا كا ويكال. غتبقى هنايا نختزل الزوج مع زوج تبقى لي موان 1 سور 3. نختزل الزوج مع زوج لأن هنايا زوج في زوج 2 fois 2. On va simplifier par 2. Il nous reste 2 sur 3. مزيان. وما ننساوش بأن ك appartient à z. قلناها في البداية، قلنا بأن ديما كنديروها في ديك مجموعة الحلول كنقولو هنا ك appartient à z. لاحظوا معايا هنا ك appartient à z. Alors k appartient à z. C'est-à-dire que k appartient à l'intervalle moins 1 sur 3, 2 sur 3 et appartient à z en même temps. أيوا شنو نديرو واحد لو شيما ريبريزونتاتيف هنا هكا. غادي نحطو هنايا موان 1 سور 3 ونحطو هنايا 2 سور 3. هاد الجوج هادو ونحط هاد المجال هنا عندنا فيرمي لأن عندنا أويكال هنا أوفير. دونك هذا هو المجال اللي عندنا. الوغ دابا غادي نقلب على لي نومبر غولاتيف اللي كينتميو للزيد وكاين في هاد المجال. شكون هما لي نومبر غولاتيف؟ هما 1 2 3 4 5 ناقص 1 ناقص 2 ناقص 3 ناقص 4 ناقص 5 اكسيتيرا. الوغ بالنسبة لزيرو نبداو بزيرو. هذا سالب هذا موجب، يعني زيرو يجي في الوسط. ها زيرو. 2 على 3 كتساوي لنا 0 فيرغول شي حاجة. الوغ واحد غيجي هنايا وهذه تسمى ناقص 0 فيرغول. دونك ناقص واحد غيجي هنا. دونك كاين ناقص واحد هاكا، كاين ناقص واحد، كاين زيرو، كاين واحد. الوغ زوج تجي منا ناقص زوج تجي منا، ما عندنا ما نديرو بها، نخليو غير هادو. دونك شنو هما العدد النسبية اللي كينتميو للزيد وكاينين في هذا المجال؟ هو زيرو. دو كا إيتيكال زيرو. ها الأول لقينا كا إيتيكال زيرو. مزيان. هادي بالنسبة للتأثير ديال هاد الحل هذا. دابا غادي نمشيو للحل الثاني ونكملو نفس الطريقة اللي درنا هنا. دابا شنو غادي نديرو؟ غادي دابا عندنا ناقص 2 سور 3. شنو نديرو؟ خصنا ننقصو. دابا شنو غادي ندير؟ غادي نجي نكتب هنايا، خصني نزيد دابا. غادي ندير 2 سور 3 زدتها على زيرو بقى لي هكا، وغادي ندير 2 سور 3 هنا موان 2 سور 3 بلس 2 كا، وغادي ندير 2 غادي نزيد لها 2 سور 3. الوغ شنو درت؟ زدت هادي نفسها زدتها هنا، هادي كاع زدتهم هنا. الوغ تولي لي هنا 2 سور 3 inférieur ou égal, on va simplifier par 2 sur 3, il nous reste 2k. Et ici, 3 fois 2 est égal à 6, 6 plus 2 est égal à 8 sur 3. D'abord, on va simplifier par 2, c'est-à-dire on va multiplier les côtés de les deux inégalités par 1 sur 2. Donc on va multiplier à gauche par 1 sur 2, 2 sur 3, 1 sur 2 fois 2k, 1 sur 2 fois 8 sur 3. Alors, je vais simplifier ici par 2. Il nous reste 1 sur 3. Ici, je vais simplifier aussi par 2. Il nous reste k. Et ici, 8 est égal à 2 fois 4. On va simplifier par 2. Il nous reste 4 sur 3. اختزال بزوج هنا لأن 2 في 4 2 في 4 نختزلو بزوج تبقى لنا 4 على 3. مزيان. ونديرو نفس العملية هنا. Et k appartient à z. الوغ نفس الشيء نديرو واحد الشيما تاع هنا غادي نديرو 1 sur 3 غادي نديرو 4 sur 3. الوغ هنا عندنا اوفير فيرمي لأن عندنا او ايكال، هنا عندنا ستريكتومون دونك غادي نديرو اوفير. الوغ هذا هو المجال اللي عندنا. اي كا ابارتيان زد. بالنسبة لزيرو فين غادي يجي؟ زيرو هادو أعداد موجبة سون دي نومبر بوزيتيف. الوغ زيرو غيجي هنايا خارج لأن هادو أعداد موجبة. هادي كتساوي لنا واحد فاصلة. الوغ الواحد غيجي هنا ضروري واحد يجي هنا، وهادي زيرو فاصلة هادي كتساوي زيرو فيرغول، هادي ان فيرغول هادي زيرو فيرغول. دونك واحد غيجي هنا. بالنسبة لجوج غيجي هنا لأن ان فيرغول دونك دو تجي هنا. دونك كاين هذا كاين هذا كاين هادو. هما الأعداد النسبية اللي كينتميو للزيد اللي كاينين قراب لهادو. ديما كنديرو غير الأعداد اللي قراب من هاد الأعداد، ما نديروش 3 4 لأن مادام لقينا هنا جوج على برا خارج المجال الوغ نقدرو نريدو هنا. دو k est égal, dans ce cas-là, est égal à 1.
دونك لقينا ك ايتيكال زيرو، لقينا زيرو في هذا المجال، هنا لقينا واحد في هذا المجال. الوغ شنو غنديرو دابا؟ غادي نرجعو دابا هاد ك ايتيكال زيرو غادي نعوضوها في هاد الحل هذا، وهاد ك ايتيكال ا غادي نوليو نعوضوها في هاد الحل هذا. الوغ غادي نكتب هنا، غادي ندير هكا، نخليو نفس العملية. دونك غادي نكتب هنا رومبلاسون k est égal à 0 dans 2p sur 3 plus 2kp. Par suite غادي نعوضو هنا باش نعوضو بزيرو، تبقى لنا 2p sur 3 plus 2 fois 0 fois p غادي تولي لنا 0، تبقى لنا غير 2p sur 3. ها لقينا واحد الحل. نفس العملية نعوضو بك إيتيكال أ، نعوضوها في هذا الحل هذا. غادي نكتب هنا رومبلاسون k est égal à 1 dans moins 2p sur 3 plus 2kp، d'où غتولي لنا هنا moins 2p sur 3. هنا هاد الواحد إلا عوضناها تبقى لنا غير 2p. 2p est égal. أظن هنا نوحدو المقام، غادي ندير هاد عملية توحيد المقام، هنا نديرها هنا، غتبقى لي هنايا 2 فوا، تبقى لنا 3 موان 2 بي، 3 في جوج 6 بلس 6 بي. إلا جمعنا هادو تعطينا 4 بي سور 3. إذا لقيت هنايا جوج ديال الحلول هما اللي قلت لكم هنايا كينتميو كاينين في هذا المجال. لاحظوا ملي كنا كتمثل هنا قلت لكم كاين جوج ديال الحلول خصنا نقلبوا عليهم. دونك درنا هاد لا ميثود هادي باش لقينا جوج ديال الحلول هنا هما هادو، كاين 2 بي سور 3 تجي هنا، وكاين 4 بي سور 3 كتجي هنا. الوغ غادي نكتب هنا finalement l'ensemble des solutions de l'équation cosinus x est égal à moins 1 sur 2 dans l'intervalle zéro deux p et اس. ممكن هنا كما درنا قبيله درنا اس ودرنا تحت ار، ممكن نديرو هنا نشيرو لذاك المجال اللي عندنا زيرو دو بي، وممكن نكتبو غير اس ماشي مشكل. ايت ايكال، دونك عندنا جوج ديال الحلول، عندنا 2 بي سور 3 وعندنا 4 بي سور 3. دونك هادو هما الحلول اللي لقينا بالنسبه للمعادله كوسينس اكس ايتيكال موان 1 سور 2 في هذا المجال. اول حاجه خصنا نحلو المعادله في ار، وديجا حلينا في ار. كي كنلقاو دوك الحلول في ار كنجيو نديرو لهم التعطير في داك المجال اللي عطاونا 0 2 بي باش نخرجو كا. اون فوا لقاو كا لان كينتمي لزيرو محصور بين هذا المجال، نديرو هذا الشيما باش يجينا سهل. عاوتاني هنا نلقاو كا ايتيكال ا et on place k dans les deux solutions, k est égal à 1 dans ces solutions, k est égal à 0 dans ces solutions, et on trouve les deux solutions dans l'intervalle 0 2 بي، ونكونوا حلينا هذه المعادله. الا كان شي اسئله راه كاين في فيسبوك داير جروب ديال الواتساب، دخلوا داك الجروب ديال الواتساب وغادي نحط لكم تما لي كور سورتو لي المباشر اللي غادي نديرو في فيسبوك. الا عندكم شي سؤال ولا ممكن تواصلوا معايا في الخاص وترسلوا لي، ولكن بشرط تعطيو لي تطرحوا السؤال مباشره بدون يعني بدون مقدمات، سلام لاباس، بدون مقدمات. دونك مباشرة السؤال، أي مشكل عندكم طرحوا لي، ومن يكون عندي الوقت غادي نحاول نجاوب على كاع الأسئلة اللي لقيتو فيها مشكل. والله يوفقكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.